الحمد لله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها المؤمنون، قال الله تعالى: فلما بلغ منه السعي قال يا أبت إني أرى في المنام إني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. وقال الله تعالى: فصل لربك وانحر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فذبحوا الأضحك العبادة العظيمة. فقال الله تعالى: فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، يسأل الرجال والنساء تكبير الله عز وجل هو تكبير التشريك. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.